بسم الله الرحمن الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وكان الإنسان عجولا بسم الله الرحمن
الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم بسم الله الرحمن السلام عليكم. ما شاء الله. أحسن. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير، وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. بارك الله في صوتك يا شيخ. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا الليل وجعلنا
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له ما شاء الله يا شيخ بارك الله فيك. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك